خادمات فلبينيات، كلمة خادمات بين هلالين، أو خلينا نقول عاملات أجنبيات من الجنسية الفلبينية بيشتغلوا بلبنان على أساس أنه العلاقة كانت كتير منيحة حسب ما العائلة بتقول. فجأة لما هالعاملات راحوا لبلادهم بعتوا فيديوهات، هالفيديوهات نزلت بشكل كارثي لأنه قالوا فيها أشياء كتير خطيرة، تحدثوا عن ضرب، تحدثوا عن تعنيف، تحدثوا عن تحرش، تحدثوا عن أمور كتيرة. راحت الاتهامات، البعض قال ايه البي بيعملها، البعض قال لا هناك مافيا وعصابة تبتز العائلات بالميدل ايست، بالشرق الاوسط وبلبنان، بيشوفوا وين في بنات بيشتغلوا ببيوت ميسوره ماديا او عند ناس سياسيين او عند ناس معروفين فيمس، بياخدون وبيسجلوا لهم فيديوهات ومن خلالهم بيبتزوا العائلات اللي كانت موجوده عندها. لهون نحن قررنا نبرم على الحقيقه لنشوف اذا بالفعل ممكن هالعائله هي ضحيه هالمافيا اللي يقال انه هو حدا نيبالي ملاحق من الانتربول وموجود بكندا كما يقال، او بالفعل كان في عمليات ضرب وتعنيف وتحرش داخل المنزل. بلشنا نستقصي عن الموضوع، وكانت المفاجأة القصوى انه بمجرد ما نعرف انه نحن عم بنحاول نحكي عن الموضوع بدأت تنهال الاتصالات علي شخصيا وعلى ناس معي داخل البرنامج وعلى أصدقاء مشتركين. البعض سأل قد ايه سعره طوني خليفة، البعض سأل قد ايه بكلفنا لنسكته، البعض بيقول قد ايه فينا نعمل له مثل هيك مساعدة مالية للبرنامج. هيدي أهضم شيء، إنه مساعدة مالية للبرنامج مقابل ما يطلع بالحلقة. اللي وللأسف أسماء يعني أحد كبار الموسيقيين بلبنان، أحد كبار الصحفيين بلبنان، يعني اشخاص اللي اتصلوا فيي ما صدقت انه هودي ناس عم بيسالوا قد ايه بدنا ندفع مصاري لطوني خليفه ما يعمل. ما صدقت انه الوسط الاعلامي بلبنان صار هالقد، للاسف البعض، خليني اقول البعض حقير لدرجه انه خلينا نحن يصير سعرنا الناس تسال قد ايه سعرك تنسكتك. في ناس بتسكت وفي ناس عندها سعر، بس في ناس لا انتوا ولا اللي اكبر منكم بيقدروا يسعرونا. وهيدي الرسالة نفسها اللي وجهتها لصاحب العلاقة مباشرة عبر رسالة، وأنا محتفظ بكل الرسائل اللي وردتني اللي عم تعرض أو عرضت على ناس آخرين. وقلت له بالحرف الواحد لا أنت ولا الأكبر منك بيقدر يدفع سعري أو بيقدر يفوضني على سعر. يمكن الناس اللي أنتم بتتعاونوا معهم أو بتتعاملوا معهم هينة بتشتريوا وبتبيعوا، بس نحن لا بننشرى ولا بنبيع. بس الحق مش عليكم، الحق على بعض الإعلاميين بهالبلد اللي هن اليوم خلوا لكل واحد منا سعر للأسف، وخليكم تتجرأوا وتسألوا قدي سعر فلان وقدي سعر فلان. ورغم هالشي اجاني اتصال بعد مفاوضات من صاحبة العلاقة، وكانت سيدة محترمة جدا وحكتني بلباقة وبلياقة إلى أقصى الدرجات، وتفهمت وضعها انه هي ما بدها انه ينحط الاسم والصوره والكذا لما فيه هناك من مشاعر انسانيه. انا تعاونت معها الى اقصى الدرجات وقلت لها انا ما هدفي التشهير، بعد ما قدمت اعتذارها على موضوع المالي، العروض الماليه اللي اجت، وقالت هودي اشخاص هن تبرعوا من تلقاء نفسهم بالمساعده من دون قرارنا نحن. فاعتبرت حالي اني صدقت هيدا الموضوع، وتفاوضت انا وياها انه كيف بدنا نحكي بالموضوع بدون ما نذكر اسماء وبدون ما يكون في تشهير. لا اتفاجأ بعد فترة انه حتى هن ذاتهم اعتبروا اني لانه تفاوضنا معهم صار بدهم يستغلوا كل المساحات الاعلاميه الموجوده على التلفزيونات بلبنان، انه بناخذ طوني، بناخذ فلان، بناخذ فلان، بناخذ فلان، وانه بنضحك على هيدا وبنضحك على هيدا. لا يا مدام، ولا يا استاذ، ولا يا مسيو، نحن لا بيندفع حقنا ولا بينضحك علينا. لما عرضنا عليكم انه نساعدكم كنا مصدقين انكم ضحايا وما كنا حابين انه نظلمكم، ولكن اللي بيدفع يعني في شيء خايف منه ما ينحكى، واللي بيجرب يستغل نظافة شخص بطريقة او باخرى فيعني كمان هو مثل ما استغلني مش بعيد عليه ابدا يستغل عاملة اجنبية ببيته. خلينا نشوف. I'm very afraid. They remove my clothes.
even how long it will take. Our justice will. That you are always shouting, telling bad words. I remember also the day that Sir Cesar beat me in my legs, in the front of your kids and Janice. Your kids is hugging me while I'm crying. تعنيف وتحرش، هيك اتهمت بعض العاملات الأجنبيات صاحب المنزل يلي كانوا يشتغلوا فيه، ولمعرفة الحقيقة قصدنا حي صاحب المنزل. بطلع على الطابق الخامس مسكر بالحديد. هو حبس 5 و6 ايتاج بيقفلوا الاسانسور من جوا، بس يجوا على البيت لانه كرمال البنات ما ينزلوا يطلعوا. البنات اللي عندهم انه انا اليوم انحطيت بموقف بدنا نبتز من عملات اجنبيات. الحمد لله صار احسن ظهرنا هذا كله العلاقه كثير منيحه. وحده منزله فيديو على الانترنت عائله انه برا من المرات ربط لها اجريها. بعلمهم وعم بيحكوا اللي عم يحكوه، وانه انا بحط لهم اجريهم وما بعرف شو، برجع بخليهم مع اولادي وانا اولادي بسافر بتركهم هون. 4 اولاد بهيئات كفاله، وحده حملت ولد لا سمح الله كفوتهم من الهيئه. فرجيك اللي انا ما فرجيني وقال انا هودي بالقضاء صار. اللي بعثوا لي اياه من بعد ما بعثوا اكبر فيديو هيدا اللي صار عنده 1K شير، بدي ابعث لك I will not stop before I damage your reputation and career عن سلولار جوزي. هيدي الجمله بعثت له اياها من 3 مراحل. اول شيء عم تهدد، بلشت شو تعمل تبعت للعائله، وقت ما بعتنا مصاري صارت تبعت للاصحاب. ثالث شيء نزلت واحد فيديو اخذ 60 فيو. رابع شيء عملت هالضجه، عم بتقلي I will never stop until you fell down. الثاني عم بتقلي all I need is my money، بس هي $1 ما بدها. مبعوثين كل الواتساب بالاول الويسترن يونيون. بعد ما سمعنا وجهة نظر صاحب المنزل، اتصلنا بالمكتب يلي استقدم أحد العاملات الأجنبيات يلي صورت الفيديو. دقت لك بالسرقه يعني قصدك؟ ايه بالسرقه، ايه ما كان يخليها ليعطيها تليفون. عم بتقول فيه انه كان يربط لي اجري كمان ويضربني ويقول لي بدي كبك ومدري شو. بلي معقول وخسرت لك شي $1000 $100 هيك. دفع على الإقامة ودفع على التيكت تبعه، لأنه هو صار عليه أصلا بعد السنتين بتخلص هيدا مجبور يدفع لها التيكت ويسافر. ما عاد اتعامل معه. أنا رفضت، طلب مني 100 مرة. لما شفت شو عامل معها لهيدي البنت صرت أنا ما بدي أعطيها. الحكم لقالهم هلا بالعربي You are in Lebanon. العاملات يلي صوروا الفيديو غادروا لبنان، فقصدنا إحدى صديقاتهم وهيك خبرتنا. Bad man? Yes, he's a bad man. Sir, really he's beating his workers. Hala, he reported him and soon he will be blacklisted. I said, do you want me to give the video of Telmares to Camille Abdul Sulaiman? I can give. عرضنا الواقع، عرضنا وجهتين نظر او اكثر من وجهه نظر، وجهه نظر العاملات اللي سجلوا الفيديو، وجهه نظر العائله شو كان رايهم مع الوثائق اللي برزوها، ان كان تحويل المعاشات انه هن محولين لهم كل مترتباتهم الماليه. كمان في موضوع اهم هو رسائل الواتساب اللي تلقوها وتحذيرات من العامله نفسها اللي هي عملت الفيديو الاخير انه رفقاتها عم بيحضروا شيء ضد العائله. وبعدين رحنا لمكتب احد المكاتب اللي بيقول انه عنده تجربه سيئه مع هذه العائله بالتعاطي. نحن عرضنا الموضوع مثل ما اخذناه من كل جوانبه. صفاء تفضلي. بس انا كان بدي اقول شغله، انه احنا كنا شايلين كل هيدا الموضوع، يعني كنا شايلين صور السيده وصور الرجل وخايفين الاسماء وحتى اسم العائله. كله هيدا كنا نحن التزمنا انه نحن، لانه مش هدفنا التشهير، ولكن لما اكتشفت انه عم بيستغلونا ويستعملونا، لانه هن كانوا عم بيجربوا يوسعوا مروحه، يعني عم بيشتغلوا على موضوع اخر تماما، وحاولوا كمان الفتنه داخل فريق عملي، يعني حاولوا يوصلوا لي انه في ناس داخل فريق عملك عم بيسربوا معلومات وهن اللي كشفوا الموضوع. كل هيدا الموضوع بعد ما تحقق، يعني عملت تحقيق كامل عن الوضع بشكل عام، قررت اني ارجع احط الامور
مثل منا، ولاني ما بقدر بقى اعمل غير هيك، لانه سوري ممكن يقولوا انه دفعنا له، لانه اللي تلفن وقال لي انه قد ايه بدك، ممكن يقول ممكن يكون اخذ. لا سبب انا عرضت الامور مثل منا، وبرجع بقول الله يسامحهم. صفاء شو صار معك تحديدا باختصار؟ باختصار في شغله، بس شغلتين بدي ضوي عليهم. اول شغله اللي هي عم تقول انت حمله الابتزاز اللي عم بتصير، انه هي في حدا مكتب بعت لها مصاري. نعم. بس انا بكتشف بعدين انه هي كمان المكتب بيقول لي اخذ منا $1000 حتى لو فرجاني انه عنده فواتير بالاو ام تي بعت لك كل مصرياتها. ليكي صفاء خلينا نحن ما نتبنى ولا اي موقف. يعني المكتب هو حر باللي بيقوله، بيتحمل مسؤوليته. الكلام اللي صدر عنهم هن بيتحملوا مسؤوليتهم، كل كلام صدر عن حدا بيتحمل مسؤوليته. انا شخصيا، انت شو شفتي؟ انت رحتي لعندهم على البيت، والجو اللي قلتي لي اياه، قلتي لي انا اللي شفته انه بشك انه يكونوا بيعنفوا بهيدي الطريقه، صح؟ صحيح. اي فينا نقول باختصار انه نحن تواصلنا مع بعض المكاتب اللي هن بيتعاملوا معهم في شيء من هالنوع، بس نحن ما بنعرف قديش واصلين. انت شو شفتي بام العين هونيك بالبيت عندهم؟ اللي شفته هنيك انه في عندنا عاملتين جداد اجنبيات، لحديت هلا لهم ما كثير، يعني لهم شي شهرين راضيين لهلا، بس حسب ما كنا عم قلك عم نسال برا عم بيقولوا انه السابقين كلهم تعرضوا، بس قد ايه نحن ما بنعرف. نعم. طيب نحن على كل نرجع بنقول هيدا الموضوع مثل ما صار مع هذه العائله، اذا كان بالفعل هناك مافيا وهناك عمليه ابتزاز، ممكن اي شخص منا يتعرض لها باي لحظه من اللحظات، لانه اليوم بزمن السوشيال ميديا اهين شيء واحد يظهر لبرا يصور لك فيديو يعمل يقول فيه اللي بده يقوله، وعود انت دافع عن نفسك وحصل عن حقوقك، خصوصا اذا طلبوا مصاري. يعني صار في ثغره بموضوع العاملات انه صاروا يطلبوا مصاري، طلبوا من المكتب مصاري تما يخبروا عن موضوع معين، طلبوا من العائله مصاري تيتوقفوا عن تسجيل الفيديوهات. يعني دخلنا بعمليه ابتزاز. لما نفوت بعمليه ابتزاز يعني بطل في حدا بده ياخذ حقه لانه تعرض لظلم ولا ضرب ولا صحيح. تعذيب، صار عم بيفكر بموضوع يبتز فيه الناس، وبالابتزاز فيك تعملي كل شيء وتقولي كل شيء تيكون كمان نحن ضميرنا مرتاح. شكرا لك صفاء. بدي ارجع اذكركم انه نحن بعدنا عم نتلقى اجاباتكم على المسابقه على هاشتاج توني خليفي على تويتر. كمان اي شيء بتحبوا تقولوه، اي شيء بتحبوا توجهوه